خبره بوكر توب لكلام زي كراع من هاك شيلانو بسيف عفولة كراع بو بعفولة اخري كب ليلة لكاك نصع من عفولة من بو استكر ما صلو استكلو انا مبكش من الوعد شيتعرف ميادي على هاك شيلانو ببيت خولين استكلو استكلو بكشا استكلو لما نحن محكين لما שימות בן אדם הבא מבא תסתכלו בבקשה אני מבקש מהוועד לעשות משהו היום זו בקשה אישית Thank you.